هلا ابو شاهين. شلونك حبيبي حسحس، شو اخبارك؟ حضرت نفسك؟ اتصلت قطر، امارات، بحرين، استراليا، كندا، لان اليوم هاي الجولة راح تسجل بالتاريخ وراح تنكتب على الحياطين مال محطات القطار بالمانيا. مجهز 17 مليون. 17 مليون؟ 17 مليون، وبالبيت مالي 170 الف، كلها جاهزة. 17 مليون، هذني اربع لفات فلافل على رأس السنة اعتبرها. انا حاليا بال live عندي 89 K. والله مالك علي يمين يا حسحس، لعبت بعداد حياتك. ما يقدرون، انا عندي بقد هسه 184 الف. الساحة مفتوحة والبي خير يطلع نقش. سوي share لانك توك فاتح. انا ما احب اخسرك وانت ضعيف، احب اخسرك وانت قوي. نلعب جولة power ام اللايكات، باللايكات راح افوز عليك. هسه power، بعدنا انا لحد الان ما اعالن، لحد الان، هسه راح اعلن.